حتى la CAN 2023 في l'Égypte، هذوما اللاعبين راح يكونوا 2003. داير من الشروط تاعنا اننا شاركنا بفريق هذا اللي رحنا به البطولة العربيه، راح يبقى معنا حتى البطولة الافريقية تاع مصر، يعني les 2003 هذوما، l'âge تاع 2003 راح يكونوا كذلك يجوهم les 2004 les renforcés. ديك الناس اللي قالت ما كاش cohésion وما كاش لعب جماعي، هذوما مش غلطين، وهذه حاجة ماهيش كيما يقولوا لازم تكون expert باش تصيبها. المواطن العادي اللي يعرف كره القدم يشوف بلي ما كاش هناك انسجام كامل وما كاش، لان الوقت كان ضيق. انا عطيت لكم العرض هنا، درنا اربع séances، quatre séances de travail قبل ما نروحوا لمصر، وكي لحقنا لمصر عندك زوج حصات قبل كل مقابله.